السلام عليكم عملانا الأكارم. طبعا ما شاء الله تبارك الله عندنا مراحل أعمال العزل القواعد للدهان الأساس البريمر من شركة الاتحاد. على ما شايفين ما شاء الله تبارك الله تم الانتهاء من مراحل أعمال العزل بشكل كامل ما شاء الله تبارك الله. يستاهل العميل. موقعنا جدة أبحر الشمالية حي البحيرات. تنفيذ مراحل أعمال العزل أبو وسيم ما شاء الله تبارك الله. للمقاولات العوازل للتواصل 05 322 57 26.